السلام عليكم ورحمة الله الإخوان والأخوات. هذا الدرس الثالث من العمليات في لغة الجافا. اليوم غادي نخدموا على العملية ديال القسمة. دونك نبداو على بركة الله، ندخلوا البروغرام ديالنا كما تعودنا نديرو. نكريو لا كلاس ديالنا نسموها سامبل، من بعد غنسموها تيتو، غنسمو الباكيج ديالنا تيتو. دوك اوكي، داك هو تخيل لينا. دوك غادي نجيو هنايا نعيطو للكلافيي ديالنا sur l'importe java point utile point scanner point virgule et كنجيو نكتبو public static void main. كنحلو الاقواس كنديرو string، كنحلو الاقواس هادو كنديرو argument اي كنحلو القوس هنايا. دونك نبداو على بركة الله نعيطو للكلافيي. اول حاجه كنديرو سكانر number est égal à new scanner point système scanner entre parenthèses système point in et كنديرو point virgule. كنجيو هنايا كنديرو لي فاريابل ديالنا int m est égal à nombre point next. pardon هنايا next عطاني في لي سيجيستيون هذيك next ماشي هذيك اللي كنستعملو هاد next هادي et int entre parenthèses et point virgule. كنديرو الفاريابل الثاني int n est égal à nombre point next int et le entre parenthèses. دونك ندخلو الفاريابل الثاني اللي هو n int n est égal à nombre point next int كنجيو كنديرو دابا عمليه ديال القسمه int نديرو فاريابل ثالث اللي هو p est égal à m، كندير مقسومه بهذا الرمز هذا، puis كنديرو n point virgule. دونك غادي نديرو دابا افيشيو لو ريزولطا ديالنا système point out point println entre parenthèses كنافيشيو le premier nombre est du point plus m variable الاولاني plus m point virgule et كنافيشيو le nombre الثاني système point out point println entre parenthèses le second nombre. كنكتبو le second nombre هادشي اللي غادي نافيشيو le second nombre est du point et كنديرو le variable اللي هو n plus n point virgule.
دونك دابا نافيشيو لو ريزولتا، غنديرو سيستيم بوان اوت بوان برانتيلن entre parenthèses. Donc غادي نافيشيو لو résultat. Résultat et du point. Donc كنمشيو هنايا غادي نكتبو لو بلس بي اللي هو لو ريزولتا اللي بغينا نافيشيو. كنديرو بوان فيرغول. دابا نكومبيليو اللوجيسيال ديالنا، لابليكاسيون ديالنا ولا البروغرام ديالنا. دونك نعطيو واحد ليكزومبل اللي هو si vous voulez 50 divisé par مقسوم على 7 كيعطينا هكذا. كيعطينا le premier nombre est 50, le second nombre est 7, le résultat est 7. d'accord. نجربو عاوتاني. هو تخلينا شي حاجه سهله اللي هو 12 مقسوم على 4. Donc, غيعطينا 3. Le premier nombre est 12, le second nombre est 4, le résultat est 3. Donc, حنا مازال ما سالينا في البروغرام ديالنا واحد الحاجه اللي هي الا عطيناه مثلا واحد لو نومبر اللي هو بير امبير. دونك بالعربيه فردي اللي هو بار اكزومبل 17 مقسوم على 6. شوف غادي يعطينا، غادي يعطينا 2، ولكن فين هو لو غيست؟ دونك شحال كيبقى؟ 6 في 6 هي ديجا 12، ولكن الثالثه كتبقى لينا واحد 5. مازال ما وصلنا حنا 18 في 17. دونك خاصنا فين هي ديك 5 فين غادي نكتبوها؟ خاصنا نرجعوا للبروغرام ديالنا نديروا واحد الفاريابل جديد اللي هو اي ان تي غنسموه اكس. هاد اكس هذا وباش غنافيشيو لو ريست اللي باقي. دونك اكس ايتيغالا ام كنديرو هاد البورسونتاج هادي ان اي بوان فيرغول. دونك غادي نافيشيو لينا اكس. باش نافيشيو لو ريزولتا نافيشيو اكس سيستيم بوان اوت بوان برانتيلن نافيشيو لو ريست et du point et كنديرو الفاريابل اللي هو x plus x. دونك غنكومبيليو البروغرام ديالنا. دونك ها هو دابا نعطيوه لو نومبر العدد الفردي اللي هو 17 مقسومه على 6. دونك ها هو غيعطينا le premier nombre est 17, le second nombre est 6, le résultat est 2, le reste est 5. هذا هو كدا كنديرو باش نخرجوا العدد الفردي. لو ريست شحال كيبقى لينا؟ مثلا عندنا عاوتاني 23 مقسوم على 5. دونك ها هو le premier nombre est 23, le second nombre est 5, le résultat est 4, le reste est 3. دونك هذا هو البرنامج ديال القسمه في لغه الجافا. الاخوان الاخوات منساوش يعني تعاونوا معنا يعني وتشجعونا باش نلوحوا لكم ان شاء الله الجديد. دونك السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا تستافدوا من هذا الدرس هذا وتطبقوا ان شاء الله الرحمن الرحيم. تحياتي.